وصلنا زهرة. ليكي هي هي الحدود، نفدنا منهم، ما حدا رح يقدر يصل لك. الله العليم وين بتكون أمي هلا، وشو بيكونوا عم يعملوا فيها. رح نتصل بعمو عزت ولا لا؟ خلينا هلا نكمل طريقنا ونقطع الحدود، وأول ما نصل على الناحية بنتصل. عمو عبدو، نحن رح ننام هون الليلة؟ قصدي مو على أساس رح نفوت لجوات الحدود؟ نحن وعم نحاول نخفي أثرنا طولنا الطريق علينا، لهيك تأخرنا. خلص بنرتاح منيح، وأول ما يشقشق الضو بنمشي. يعني كأنه في دياب كتير حوالينا، هن ما بيهجموا علينا بالليل؟ مو هون مكان كتير بعيد ومقطوع؟ روقي يا بنتي، أنا مستحيل نام، وإذا إجوا الدياب منطعميهم شي وبيروحوا. يا بنتي في ناس كتير متوحشين أكتر من الحيوانات، هدول لازم تخافي منهم. يلا بنتي يلا نامي وارتاحي شوي، ولما تفيقي بنكمل طريقنا. عمو عبدو، امتى رح نروح؟ امشي وليه؟ امشي احسن ما اهريكي ضرب. ليش عم تعملوا هيك يا رجال؟ حرام عليكم، شو بدكم من هالبنت؟ اسكتي. قول. زهرة صارت هلأ بين ايدينا، وبكرة الصبح منكون عندك بالقصر. ملك، يلا لو سمحتي قومي بقى، الفرصة قدامنا ولازم نستغلها. يلا تعالي، بترجاكي ملك. زهرة هلأ صارت حرة، خلص ارتاحت من علي ومن العادات والتقاليد. صدقني إذا عدنان بيقتلني ما بينزف نقطة دم. روح يا عزت، روح لحياتك. ملك، ملك لو سمحتي لا تستسلمي هيك. يلا بقى خلينا نهرب من هون. بالنسبة إلي حياتي خلصت. زهرة تعذبت كتير، وهلأ إجا دوري لأتعذب بدالها. أنا ما عاد بدي شي. يا ملك، بوجودك هون رح يقتلوكي، فهميني. قومي معي يلا لو سمحتي، قومي. روح بقى عزت، اتركني بحالي. ليكي أكيد زهرة هلأ بأمان. خليني أخذك لعند زينب مشان تكشف على جروحك، وبعدين بنحمل حالنا وبنمشي. يلا يلا ملك لو سمحتي، يلا. ما فيني اتركك هون بهي الحالة. أنا منيحة، المهم أنت عزت تبقى بخير. عزت، أنا قلبي دايماً رح يكون معك. الله معك. رح أرجع لعندك يا ملك، مستحيل القصة تنتهي هيك. هي انتهت من زمان. Gönlümün ufkunda doğan güneştin. Gittin de geceye döndürdün beni. Kalbimi dağlayan, yakan ateştin. Yar yar alevdim, yangındım, of, söndürdün beni. Kalbimi dağlayan, yakan ateştin. Yar yar alevdim, yangındım, رح دوقك العذاب اللي دوقتيني إياه. Söndürdün beni. بس هيك ظلم كتير يا عمتي كمان. ليش عم يعاملوا هالمخلوقة بهالطريقة هي؟ شفتي شلون مشوه لها وشها على الآخر؟ الله يكسر إيدي على هالعملة. شو هالحكي هاد؟ لا تحكي هيك أبداً. أساساً ما دخلني أبداً، بس يعني والله ما حدا بيتحمل هالشوفة عمتي. لكن معقول يربطها بالحبال كأنها هالمرة حيوانة مو إنسانة أبداً. بس مع كل هالشي أنا متأكدة إنه هالمرة رح تكسر له راسه. ياسمين، لعمى ما فات لسانك لحلقك من وش الصبح. شوفي شبك، عدي اشتغلي مثل العالم والناس، يلا. عن جد عمتي مو قدرانة اشتغل، ما عم اقدر صدق انه في بني ادم هيك. الوحشية عم تنقط من عيونه لعدنان آغا. اكيد طالع لبهية امه، مو عمتي؟